بسم الله والصلاة والسلام على حبيب الله. وش راكم يا حبيباتي الغاليات؟ ان شاء الله تكونوا بصحة وعافية ومتهنيين برضا الوالدين. تخلي علينا شهر شعبان ان شاء الله يخش علينا بالصحة ولهنا نكثروا فيه الصلاة والدعاء والزكاة. ربي يهدينا ان شاء الله ويهدي وليداتنا للصراط المستقيم ويصلحنا ويصلح وليداتنا ويصلح ازواجنا ويصلح اهالينا للخير يا رب العالمين. جبت لكم وصفة الثوم. اما قبل وصفة الثوم راح نشكركم بزاف بفضل الله وبفضلكم انتم قدرت نحقق نصف الشرط تاع القناة اللي هي 500 متابع 500 مشترك بفضل الله وبفضلكم انتوما. دعمتوني بالبارطاج والجيم والتعليقات والمتابعه تاعكم سورتو اللي راهم يبارطاجيو لي في لي جروب. ان شاء الله يعطيكم ما تتمناو ومازال الكثير، اما نرضاو بالقليل به يعطينا ربي الكثير. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. قلت لكم لهنا يا البنات جبت لكم وصفه الثوم كيلو، يعني ديري به للو. ما عندكش كيلو ديري كيلو تاع عام يعني سورتو تعودي عيله يعني هكذا تاع 4 افراد 3 افراد اللي رايحين ناكلوا غير الثومه. ما عندكش ديري رطل ب20,000 ولا 25,000 تخدمي بيه. شوفي لهنا واش ديري. انا لهنا كيلو قسمته على 2 رطل شمختو في الماء ليله كامله، ورطل الاخر خليته كيما راه بقشرته. الرطل بعد ما فاتت عليه ليله كامله تجيبي تقشريه بصباعك عادي. انا هنا ما قدرتش نقشرو بصباعي، راهم مشويين مجروحين مشلفطين من لي برودوي. خي قلت لكم بديت نفيض، راني نشارك معكم ان شاء الله الروتين تاع النفيض. لهنا قلت لكم راني ندير فيه بالموس، اما نتيا ديريه فاسيلمون بصباع يديك. راني نقيلو في المسامر في الروس هذوك تاع اللي ينبتو، يعني يجيك تكشيرو ساهل كي بيتيه ليله من قبل. التدبيره الاولى واش راح ديري؟ التدبيره الاولى اللي هي شمخناه ليله من قبل باش يجينا تسهل تسهل في تكشيرو. اما التدبيره الثانيه اللي هي انك ديري بعد التكشير ديري في بلاره ولا قرعه تاع كازوز نيلو ولا صغيره، ديري شويه تاع ثوم من قشر، ديري عليه شويه زيت عرب تخليه لوط في الثلاجه. جاتك لاتونسيون عندك كحبة دود لولادك صدورهم روماتيز مفاصلك كلش مليح لهذا فروة الراس شعرك ينسل، هذاك الزيت عرب ديري بيه كلش ديري بيه كلش. والثوم هذاك تستعمليه بشكل يومي، تمصمصي الحبة تاعك ولا 2 حبات وترابيهم. اما ما حبيتيش ديريهم يعني تمصمصيهم ديرهم بزيت عرب ديريهم على روحك بزيت عرب، بصح الزيت عرب هذاك تحافظي عليه. هذه التتبيله الثانيه. التتبيله الثالثه تجيبي النص الاخر تاع الثوم اللي نقيتيه ديري عليه مغرفه ملح وشويه زيت طبيعي نورمال وترحيه. الزيت لهنا والملح يخليو لك الثوم تاعك طري في الكونجيلاتور. يسمى كي تجي تجبديه من الكونجيلاتور تلقاه طري، ميشقاش ديري المغرفه تفورسيها به تجبدي ذاك الثوم ولا تقسمي منه طرف وتكسري البورتمونجي تاعك يجيك طري. لهنا تحبي ديريهم في لي بورتمونجي هذو الصغيرين هكذا، تحبي ديري في الكبيره. هي الصغيرين خير براتيك، يخلص لك واحده صغيره تجبدي الاخرى تحطيها من تحت في الفريجيدير وتخدمي بها، كي تخلص لك تجبدي واحده اخرى. قلنا نديروا نص التدبيره الثالثه الثوم مقشر فيها الملح والزيت شني كي تجي تنصبي تفكري باللي الثوم هذا ومالح تنقصي الملح. هذا مكان التدبيره الرابعه واللي هي تخلي الثوم تاعك بقشور وتنحي له غير القشره كما نقولوا حنا هذيك البيضه الفوقانيه وتخبيها في بلاره وتسكري. للخدامه للمزروبه تجبدي تقشري برك خفيف وترابي ما يصرالو والو. حبيتي تخبيه حب حبيتي تخبيه هكذا بالروس نحيلو هذيك التراب هذيك وين تتلم البكتيريا والعرق اللي في النص هو اللي يفزت لك. يا اخي النبي يوسف خبى عليه السلام خبى القمح سبوله كون ما شافش فيه منفعه. اخي جانا قحط 7 سنين شوفوا بكشورو ما يصرالو والو يا البنات. شوفي خبيت منه بكشورو ودرت منه الدواء درت رحيته كيما راكم تشوفوا وخبيت منه حبات هذيك البلاره الصغيره هذيك تاع الموطارد خبيت منها نقيت منها حبات وخبيتها هكذاك تجبدي بالحبه وترابي والله تقطعيه. يعني هذه كيما راكم تشوفوا فيها هكذا يجيب لكم مده 6 شهور 7، ماشي شرط غير عام كيما نقولوا حنا في شهرين ولا في شهر في رمضان برك ديري. هذه يعني التدبيرات تاع عام تقدري ديري تشري 2 كيلو عام تنساي الثوم
تسمى مين تسحقي تلقاي ها بكشورو لهنا هذاك هذا تاع الزيت عرب تجبدي بالحبه ترابي وديري زيت عرب هذاك للشعر لا طونسيون للكحبه يعني انتي وما حبيتي كيما نقولوا حنا نشوفوا لهنا هاني خبيته في الكونجيلاتور. اول حاجه تخبيت في الكونجيلاتور بعد ما تغسلت هي الثوم. بديت لكم بالثوم ها على شوفت عينكم ها هذه كيلوبيا والصلاة على النبي. حاجة خفيفة ظريفة نخبي شوي شوي وش قدرنا ما نفورسيوش رواحنا ما نفورسيوش رجالاتنا. مي شهر رمضان هذا ماهوش غير ماكلة برك ولا راهو شهر عبادة وإنما ناكلو فيه نصومو ناكلو نسحرو وشنهي ما ننساوش ربي سبحانه. ربي قدرني وندير لكم إن شاء الله ما أكثر.